الو الو، ها وين صرتوا؟ وصلتوا الكعبة؟ رحتوا لغيرها؟ وين صرتوا؟ الله لا يوصلكم سالمين ان شاء الله. اها زين زين، انتم قبل لا تروحون استبريتوا الذمة؟ يعني استبريتوا الذمة؟ عندكم ولد يريد يتزوج، زوجتوه، سويتوا اللي عليكم، قضيتوا دين، سويتوا يعني من رحتوا؟ اها ما سويتوا ذني كلهن ولا استبريتوا الذمة من ناخبيكم؟ لعد سويتوا. زين زين، طفتوا حول الكعبة؟ اها ايش قلتوا من طفتوا؟ لبيك اللهم لبيك، فرهدنا العراق وجينا ليك؟ لا خوش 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 قول هذا، خوش حكي والله. زين بعدها، قبل لا نروح بعدها، قل لي صدق الحكومة السعودية انهم شدد الحراسة على الحجر؟ خايفة انه خاف هذا تخمطونه شيء؟ اها صحيح يعني؟ مضبوط. اها زين، من رحتوا للشيطان ايش قلتوا له؟ ايش حكيتوا وياه؟ قلتوا له ماشي، ايش قلتوا له؟ رجمتوه؟ رجمكم؟ من رجم الثاني؟ انا احكي ويا مسؤول عراقي رايح للحج. يعني انتم الشيطان ما بيناتكم شيء، قعدتوا سوا وصافيتوا، ماكو كل شيء بيناتكم. عجيب، يعني اموركم طبيعية. كل الزين كل الزين. زين سؤال، انتم لو رايحين طايفين ببيوت الفقراء، بيوت المعوزين، بيوت الارامل، بيوت الايتام، بيوت الثكالى، يعني ما تعتقد كان بها ثواب كبير وحتى الله يسامحكم عن الحجة؟ لانه الحجة انتم رحتوا بفلوسنا، بفلوس العراقيين رحتوا على حسابنا انتم، ومن 2003 ولحد الان شكو واحد راح للحج راح على حسابنا وراح بفلوسنا، فما تعتقد يعني هاي اثوب؟ زين زين زين، شو السنة بيت الله شو صارت طلايب، منا وقعت رافعه وكتلت الناس، منا احترق فندق، منا ما ادري شنو صار، منا اليوم هم ما ادري ايش قد ميتين، شو القصة؟ لازم الله ما راضي عنكم. اها طبعا، ايه لا الله يعينكم. لا والله والله ما مشكولين الذمة، ما مقبولة، ما مقبولة، مشكولة الذمة عليكم، مشكولة الذمة عليكم هاي الروحه، والله مشكولة الذمة. على كل حال لا والله هسه هذا شعبكم، شعب مهجر، ناس نازحه قاعدة بالخيام، ناس جاي يفتك بها الكوليرا، هاي لو عندكم ذره مسؤولية كان ما رحتوا ولا مشيتوا ولا تحركتوا. شكرا. لا مع السلامة وياك ولا شكرا. مشاهدينا.